هسه احنا وين وصلنا يعني بالمدينة السياحية؟ يا مراحل؟ عندنا ثلاث مراحل استاذ. ايه عندنا داخل مغلق، وعندنا هذا المطعم، وعندنا هذا المسرح الروماني مفتوح. ها استاذ هذا تشطيب يعني ما عندنا، ان شاء الله هذا الشهر احنا مشطبين. كملتوا؟ ايه. يعني بعد بس تبقى الحدائق. الحدائق كملت استاذ، بس شتلات عوزي. ايه. ها وما عندي شيء ان شاء الله. ان شاء الله. ايه. ماي كامل، انارة كاملة. يعني نهاية السنة؟ لا ماكو ان شاء الله. كلها كاملة. ايه الحمد لله، خير من الله. جاي نشتري مادة السيقه. ايه. السميت المقاوم، الدوح. ايه. ها جاي نحط مانع رطوبة. زين. هم حدرها. ايه. وشغل يعني المهندسين هنا متابعين وياكم. ايه. اول باول. اول باول، المهندس المقيم يوميا هنا الصبح. يعني انتم على ضوء ما يوجهكم المهندس المقيم احنا نشتغل، ما يوجهنا ما نشتغل، نتوقف. ها والله يعني كله بتوجيهات. اي المهندس المقيم. الادارات الميدانية من المحافظ، من المعنيين. اي جاي يزورونا. اي جاي يزورونا ونعم منهم. يعني اليوم المحافظ شلون يعني شلون تعاملها وياكم؟ ونعم منه. المحافظ، العاملين بالمحافظة، دائرة الإعمار. ونعم منا استاذ، ما مقصر حتى بالسلف. والله العظيم. الوجوه السمرة كلها إصرار وتحدي حتى تكمل هذا المنجز بأجمل صورة. واحد يكمل الثاني، وواحد يساند الثاني، يقدمون أفضل ما عندهم حتى تشوف الناس مدينة أور السياحية بأرقى مظهر تتباهى به الناصرية.